دعاء شامل لكل حال. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني.
أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن.
أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات.
أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات
الله لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض
أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. الله لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. الله لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. الله لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض.
أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء
أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات لكل ذنب يوجب الأمراض أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء
أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني. أستغفر الله لكل ذنب يمنعه الرحمن. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الأهات. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأقات. الله لكل ذنب يوجب الأمراض. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الأعراض. أستغفر الله لكل ذنب يثير البغضاء. أستغفر الله لكل ذنب يوجب الشقاء. أستغفر الله لكل ذنب يسبب الفضيحة والعار. أستغفر الله لكل ذنب يدخل النار. أستغفر الله لكل ذنب وأتوب إليه. اللهم اغفر لي وارحمني وأهدني وعافني وارزقني.